السلام عليكم، وهذه الفيديو الثانيه من لا سيري ديال ايكما سكريبت. كما قلنا ضروري ما تعرفوا لي نوفوتي ديال ايكما سكريبت. الا ما كنتيش تعرفوهم ما غاديش تكون من لي ميور دي ديفلوبور جافا سكريبت، ساشون كو كما وعدتكم غادي ندير اون سيري سور جافا سكريبت في البلاتفورم ديالي اللي هي brightcoding.teachable.com. غادي تكون اون سيري بايونت بحال اتمنى اللي كاينين تما ان شاء الله باذن الله. الوغ شنو بس ما غادي نشوفوا اليوم arrow function. غادي نشوفوا arrow function. فوالا باش نشوفوا arrow function هي سي اون فونكسيون انونيم. غادي نحاولوا نديروا اكسبلوطاسيون ديال اون فونكسيون انونيم من جافا سكريبت. نديروا ان اكزامبل باغ اكزامبل، نكريي اون فاريابل. هاد لا فاريابل نسميها integers، وهاد لا فاريابل integers غادي نافيكتي ليها مثلا كيلكو اونتيي. ندير مثلا لو 2,3,4. وشنو بغيت ندير؟ بغيت شاك إليمون عندي في هاد لو تابلو انتيجرز ندوبلي، يعني نملتيبليه فوا 2. alors في هاد لوكا غادي ندير بوين فيرغول وغادي نستعمل اون فونكسيون اللي هي معروفه في جافا سكريبت اللي تاع الماب، اللي تدير لنا ترانسفورماسيون ديال لي دوني اللي كاينين عندي في ان تابلو. دونك غادي نكري اون اوتر فاريابل غيكون فيها لو ريزولتا نسميها ريزولتا، وغادي ابليكي عليها الماب. ابليكي الماب على ايش؟ ابليكي الماب على لو تابلو انتيجرز. دونك غادي ندير انتيجرز دوت وماب. كما تعرفوا في جافا سكريبت عندها ان كول باك، سيتادير سي اون فونكسيون انونيم. وفي هذا لوكا لو بارامتر اللي دايز في الفونكسيون انونيم هو ليتيراسيون اللي تيتيري عليه الماب، لانها سي اون بوكل. الوغ هنا غادي ندير لي بارونتيز و غادي récupérer chaque fois un entier parmi les entiers اللي كاين تما. دونك نسميه integer. وشنو غادي ندير؟ قلنا شاك إليمون غادي ريكوبيريه خاصني نضربو في جوج. فوالا دونك هنا غادي ندير لي بارونتيز اولا لي زاكولاد. دونك هادي تنسميوها فونكسيون انونيم، بالتالي خاصني ندير هنايا فانكشن نسيناها فانكشن. هادي سي اون فونكسيون انونيم كي va s'exécuter comme un callback في لا ميثود map. chaque fois هاد ماب تتيتيري على ان اليمون parmi les éléments اللي كاينين في التابلو انتيجرز، و chaque fois هذاك الاليمون هو هاد انتيجر. وبالتالي الا بغيت نضرب داك الاليمون شاك اليمون هنايا فوا 2 يسوفي نضرب هاد انتيجر. الوغ انتيجر فاش نديرو فوا 2 بوين فيرغول. وما تنساوش انكم ديروا ريتيرن. دونك هنا خاصنا نروتورني لو كونتوني او l'opération effectuée على الماب على chaque itération. دونك غادي نونجستري ونحاولوا دابا نشوفوا لو ريزولتا ان كونسول لوغ. console دوت لوغ entre les parenthèses results. شوفوا دابا لو كونتوني ديال لو تابلو results. alors باش نيكزيكوتيو تو سامبلومون غادي ندير النود et après ندير index tabulation enter، وبالتالي غيعطيني لو ريزولتا. شوف انتيجر شنو كان فيه؟ كان فيه 2 3 4. par contre le résultat c'est la multiplication fois 2 ديال chaque élément. عندي 2 donc multiplié fois 2 هي 4، 3 هي 6، 4 fois 2 هي 8. très bien مزيان. هادشي دابا اللي درناه بون فونكسيون انونيم بطريقه عاديه ديال جافا سكريبت. دابا ما بقيناش نخدموا بلي فونكسيون انونيم بطريقه ديال فانكشن، ولينا تنستعملوا الارو فانكشن اون فونكسيون دو تيب فلاش. alors باش نستعملوا arrow function يسوفي نحيدوا لو مو ريزيرفي function ونعوضوها ابري لي بارامتر، نعوضوها هنايا باش فلاش بهذا الشكل. اونغيستري نشوفوا لو ريزولتا غادي تلقاو لو ميم ريزولتا 4 6 8. بون غادي تقول لي استاذ بون انا ما درناش شي حاجه، حيدنا غير فانكشن عوضناها بالرو، يعني بحال ما درنا حتى شي حاجه. نقول لك غير تسنى صبر. هنا تيقول لنا الا كان عندنا arrow function وفيها غير une seule instruction، alors في هاد لوكا تيقول لك سي با لا بين انكم ديروا return. قال لك تحيد هاد return sans aucun problème. دونك الا مشيت دابا ندير node index.js وليني خاصني نحيد لي زاكولاد. الا كانت عندي une seule instruction وهاديك الانستركسيون تنديرو فيها return، il suffit انني نحيد لي زاكولاد ونحيد الريتيرن اوتوماتيكمون غادي يدير ريتيرن باي ديفولت. شوفوا دابا معايا لو ريزولتا لو ميم ريزولتا ديال لا ديرنيير فوا. دونك لاحظوا معايا كيفاش كانت وكيفاش ولات. شوف كيفاش كانت. نحاول انني نخلي هذه. الوغ ندير كنترول سي وندير واحد
CTRL Z باش نرجع en arrière. Donc هذه هي الفونكسيون كي كانت غادي ندير ليها ان كومونتير كونترول سلاش وغادي نرجع دابا اللي هي دابا كتبنا ها هي. شوفوا الفرق ما بين هذه وهاد الكتابه هذه. دونك فونكسيون انونيم مبقيناش نكتبوها بهذا الشكل ولينا تنستعملوا الراو فانكشن او اون فونكسيون دو تيب فلاش. وحاجه واحده اخرى نقد نزيد لكم الا كان عندي غير ان سول بارامتر سي با لا بين انكم ديروا لي بارونتيز. على هذا الشكل هذا ça marche très bien. node index.js تعطينا le même résultat. par contre الا كانوا عندي plusieurs paramètres supérieurs à 1 يعني كانوا عندي plusieurs paramètres ضروري خاصني ندير لي بارامتر. وحاجه واحده اخرى خاصني ضروري ندير البارامتر في لوكا الا ما كان عندي حتى شي بارامتر. مثلا ما عندي حتى شي بارامتر في هذا اللوكا هذا مثلا ندير لي بارونتيز وما نروتورنيش كيكو شو نكتب نيمبورط كو هنايا مثلا ندير سلام enregistré. شوفوا لو ريزولتا chaque fois غير ريتورني ديال سلام سلام سلام. فوالا ولكن علاش درت لكم هاد القضيه باش نوريكم بانه الا ما كان عندكم حتى شي بارامتر ضروري خاصكم ديروا لي بارونتيز. دونك تنديروا لي بارامتر دون لو كا الا ما كان عندي حتى شي بارامتر اولا عندي plusieurs paramètres supérieurs à 1. par contre الا كان عندي un seul paramètre تيبقى optionnel soit utiliser les paramètres soit les parenthèses soit c'est pas la peine انكم تستعملوا les paramètres. اوكي دونك la prochaine fois ان شاء الله غادي نشوفوا d'autres فيديو على ECMAScript. كان معكم محمد ابراهيم. السلام عليكم.